السلام عليكم. موضوع النهاردة بجد بيأكد إن مفيش حاجة بعيدة عن ربنا. حكمة النهاردة من الموضوع ده إن مفيش حاجة مستحيلة، وما كان على الله بعزيز. مفيش أي حاجة على ربنا مستحيلة ولا صعبة، ولو بعد 1,000,000 سنة. لو حاجة ما استجابتش دلوقتي اوعى تفكر ان هي لا مش هتتحقق، لا. ربنا بيشوف صبرك، ربنا بي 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 بيبتليك عشان تشوف هتصبر وهتستمر وهتفضل متفائل ولا لا. قصة النهاردة في الغالب احنا كلنا عارفينها، ولكن انا مش هقول اسماء. شاب عنده حوالي دلوقتي من 43 44 سنة، يعني مخطوف من وهو طفل رضيع. آه، عمل حوالي 50 تحليل DNA مع 50 أسرة عشان عايز يعرف مين أهله الحقيقيين، ولكن ال50 تحليل فشلوا. وهو حاليا 43 سنة وأب وعنده أولاد، بس ما يأس. هي دي حكمة النهاردة، ما يأس. في ناس كتير جدا سمعتهم وآراء بيقولوا له خلاص بقى، خلاص بقى ما تتعبش نفسك، انت اتجوزت وخلفت، عيش حياتك. بس هو لا، كان عنده امل في ربنا ان هو هيلاقيهم. 43 سنة وهو بيحاول وبيدور لحد ما النهاردة سبحانك يا رب التحليل 52 او 51 هو ده اللي كان نتيجته طلعت ايجابية، وطلعوا اهلهم الحقيقيين وعرفهم بعد العمر ده كله. انتوا متخيلين الفرحة؟ متخيلين بعد الصبر ده كله؟ يعني دي حاجة بتؤكد ان عمرك كله اوعى اوعى تفقد الامل. طول ما ربنا موجود تفائل في الله خير، ولو عشت عمرك كله تدور على الحاجة دي ربنا هيكرمك. والف مليون مبروك. انا فرحت قوي لان انا كنت بسمع معاناته كتير جدا جدا جدا. اتصور مع اهله الحمد لله والنتيجة طلعت ايجابية، واخيرا بعد عناء لقاهم. مفيش حاجة بعيدة على ربنا، والله والله ما في حاجة بعيدة على ربنا. اعمل اللي عليك واسعى وقول يا رب.